لك دخيله. اللي بيعجبني بالشامي انه هو واحد نظيف، دائما شعره مرتب، دائما نظيفة، شو منيح. يا زلمة مطرب مسوي فيديو كليب اكيد بده يكون مرتب ومزبط حاله، ايش يعني متوقع منه يسوي فيديو كليب ببيجامة النوم؟ يا اخي الانسان صوته رايق رايق، يعني لما بسمع صوته بروق. يا زلمة مطرب اكيد صوته حلو، ليش مصدوم من صوته انت؟ مين قال لك الشامي بياع على البسطة؟ رميتني حصاني ويا حاج حاج، ايش هالصدمة؟ والله لما رجع ابو عصام على باب الحارة ما انصدمت لهالدرجة. يا زلمة لو اشوف بشار الاسد عم بيحتفل بتحرير سوريا ما بنصدم كل هالشي. بس على فكرة اللي بحبه بهذا الشاب انه ما بيحب يبالغ، احسن 10 ثواني سمعتها بحياتي، وما بيعرف يكذب، اللي بقلبه على لسانه. واضح الفيديو انه high quality. شو هذا 4K؟ اي والله 4K. لا انصدم انه الفيديو كليب 4K. ما بعرف انت مفكر انه الشامي عنده 1000 مشترك واخذ قرض من شان يسوي الغنية؟ يي رجعنا للصدمات. بالمسلسلات التركية ما بنصدموا قدك. ما انا غنية كاملة حاسة demo من كثر ما انا قصيرة، كثر اعادة الكلمات ليلة ليلة ليلة. إذا الغنية طولها دقيقتين ونص وأنت حاسة demo، إيش يسوي لك الشامي؟ يحلق دقنه، يطول شعره، يصير لك أم كلثوم، يضرب لك كل غنية 45 دقيقة كأنها حلقة من وادي الذئاب.